السلام عليكم، السلام عليكم. سلام الله. بعد يلا. Patient فلاش. فلاش تريد ابو 16 ها؟ اي لحظة، اريد، خلاص مشى بعد يلا. قد فلوس هذا خضي؟ خليه علينا. اه. شلون بلو هذا؟ انا ايش فيني ما اخذت منه فلوس؟ والله رجع الفلاش بعد، لا تسوي اذا مو قد. هلا حبايب قلبي، طبعا اللي يحب يفوز ويانا بالمسابقه اللي راح يصير السحب عليه بالفيديو القادم، وان شاء الله هي له جائزة ان شاء الله. ان شاء الله جائزة حلوة وافضل تعليق واللي يدعمنا باشتراك ومشاركات هو راح يفوز ويانا. استوديو العدسة الذهبية للتصوير والمونتاج بإدارة.